السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام على قناة الثورة فارم. اليوم إن شاء الله موضوعنا سيكون حول شجرة الجهنمية. نبات الجهنمية أو المجنونة أو البوغنفيليا هو نبات متسلق استوائي شبيه بالشجيرة، ويسطع بالزهور الملونة لمدة 11 شهرا من العام إذا زرع في المناخ المناسب. ازرع الجهنمية في شمس ساطعة وتربة حمضية قليلة وجيدة التصريف ومناخ جاف وحار نسبيا. وسأعطيكم بعض النقاط أنا استعملتها شخصيا مع شجرة الجهنمية، وكما ترون في الفيديو فهي مزهرة، أزهار جميلة جدا وغازرة. بالنسبة لمكان وضع شجرة الجهنمية، فبطبيعة الحال الجهنمية تحب مكان مشمس به أشعة شمس مباشرة، أو مكان به إضاءة عالية جدا، حيث معظم الأشجار التي تعطينا أزهار تحب القليل من أشعة الشمس المباشرة، على الأقل 6 ساعات يوميا. فكلما تعرضت شجرة الجهنمية إلى أشعة الشمس المباشرة تعطينا أزهار كثيفة وقوية وغزيرة. أما بالنسبة للسقاية، فشجرة الجهنمية أو الأشجار المزهرة عامة كلما أعطيناها الماء كثيرا تعطينا المجموع الخضري كثيرا، وكلما قللنا مياه السقي نحفز الأشجار على إخراج الأزهار. فبطبيعة الحال كلما قللنا كمية مياه السقي تعطينا الجهنمية أزهارا كثيفة، والعكس صحيح. فأنا شخصيا أسقي أشجار الجهنمية الخاصة بي في فصل الصيف، أسقيها عند جفاف التربة. وأما بالنسبة لفصل الشتاء حيث يكون الجو بارد، أكتفي فقط بسقية واحدة في الأسبوع كافية لها إن شاء الله. أما الآن سنتحدث عن موضوع التسميد. فشجرة الجهنمية من أكثر الأشجار المتعطشة للسماد، حيث كلما أعطيناها سمادا معتدلا أو أسمدة بلدية مخمرة ومتحللة تعطينا كمية أزهار هائلة جدا، وتطول فترة الإزهار في الجهنمية بفضل التسميد. فأنا شخصيا أستعمل سماد عضوي متحلل زائد سماد NPK 20-20-20 معتدل، أعطيها السماد مرة كل 20 يوما، وبالتالي تحصلت على هذه النتائج المبينة أمامكم في الفيديو. كمية أزهار كبيرة ما شاء الله.